اهلا وسهلا بكم، كي دايرين بخير؟ الصحة لاباس؟ الحقيقة توحشتكم بزاف وتعطلت عليكم، سمحوا لي بزاف لان نظرا لظروف خاصة. واليوم عندي روبو، قلت نبدل الروتين شوية وندخل تانا لا كويزين. نوجد لكم واحد لي دو روسيت زوينين، ومعنا هاوي طبخ والحمد لله. وكذلك الراجل كخصو مرة يدخل لا كويزين يعاون مرتو، مثلا إلا كانت المرأة خدامة أو إلا كانت المرأة مريضة أو شي حاجة هاكا من هذا القبيل، ما فيها باس الراجل يدخل ويغسل المواعن، ينظف، يدير المسائل كاملة. الحمد لله كاينين رجال اليوم اللي هما قادين ومزيان. والنبي صلى الله عليه وسلم تا هو كان في الحياة ديالو الحمد لله كان كيعاون الزوجات ديالو نظرا للتواضع ديالو الكبير، فهو راه معروف معلم الإنسانية. كان كيكنس بالمكنسة، كان شلا أمورات اللي كيدير يعني فوق العادة. المهم غادي نخليكم دابايا وغادي ندوزو باش نقدم لكم المقادير، وكنتمنى هاد لي دو روسيت يعجبوكم، وان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تردوا عليا في ليكم، وانا اكيد جدا انهم لذاذ بزاف. يلا لالا بالصحة والراحة، يلا سيدي بصحتك وراحتك، ونخليكم مع الفيديو. نبداو بسم الله على بركة الله. نعدو المقادير. عندنا نص لتر ديال الحليب ديال سليم، عندنا معلقة صغيرة ديال ليكستري دو فاني، عندنا 4 ديال الصفار ديال البيض، 2 فرماجات ديال لافاش كيري، 2 معالق كبار ديال النشا الذرة، و3 حتى 4 ديال المعالق كبار ديال سنيدة. إذا ندوزو على بركة الله نوجدو لاكريم ديالنا. بسم الله على بركة الله، نبداو نوجدو لاكريم ديالنا. البداية كنحطو 4 ديال الصفار د البيض من الولا، نزيدو عليهم سنيدة، ونبداو نخلطو بالضرب اليدوي تيتجانس معنا الخليط. حنا مازالين دابا كندربو البيض بالمضرب يدوي، تيتجانس مزيان تيولي اوموجين، تيتخلط السكر ويدوب ديك الحبيبات ديال السكر اللي في القاع. نتوما ديرو بحال هكايا، ميبقى حتى شي حاجه لتحت، كلو يدوب حتى متبقاش تحس بالحروشيه. في اللحظه اللي نكونو كنوجدو الخليط ديال البيض مع السنيده، غادي نديرو الحليب ديالنا على البوطه نار دافيه. ملي كيتجانس البيض ديالنا مع السنيده وكيطلع مزيان، من بعد ما كندربوه كنضيفو الحليب ملي كيدفى، كنضيفوه على 3 ديال المرات ونحركوه مزيان، ثم نضيفو المعلقه صغيره ديال ليكستري دو فاني، ثم نضيفو 2 معالق ديال بودره النشا ديال الذره، ونبقاو نحركو مزيان حتى كيتجانسو، وكنديروهم على نار هاديه، ونبقاو نحركو بمعلقه ديال العود، نبقاو نحركو الى حتى يولي نشوفو بقى كيولي سميتو ديالو بقى كيتجانس، بقى كيتقال. هانتوما كيف ما كتشوفو كنبقاو نحركو فيها حتى كيزيد تطلق من داخل. هانتوما كيف ما كتشوفو خصها تجي بحال هدا تتولي هوادة ثقيله، راه ملي غادي تبرد كتولي متجانسه مزيان وكتولي مزيانه. اذا من بعد ما بردت لنا لا كريم ديالنا، دابا حنا درناها في مولينيكس، هادو بالنسبه اللي غادي يزيدو الفرomاج.
زيدنا الفروماجات ديالنا. يمكن لكم ديروا حتى 3 ولا 4 ديال الفروماجات، ولكن 2 كافيين انها كتجي لذيذه بزاف بزاف بزاف، وغادي تعجبكم وغادي تشوفوا. اذا غادي نطحنوها دابا غادي باش يكون الخليط متجانس مزيان. صافي دابا ما كتزيد دابا حتى شي حاجه، صافي كتجيب الكيسان بحال هادو اللي فات ديال الزاج، من الاختيار ديالكم نتومايا. صافي وكتكبوه فيه. انا غادي نبريزونطي لكم المسائل وغادي تشوفوها كي غادي تجي. جات رائعه فعلا والله. جربوها وكنتمنى انها تعجبكم ان شاء الله الرحمن. بون دابا حنا كبيناها، دابا درناها في الكيسان ديالها. يمكن لكم نتوما الاختيار ديالكم، يمكن لكم تهرمشوا مثلا شويه ديال اللوز تضيفوا عليه، او كاوكاو، او نيمبورت كيل فروي ساك، شويه ديال الزبيب مقطع، شويه ديال ديك الحليوات اللي كيتباعوا في المحلات كيكونوا خضرين وحمرين سكريين. المهم عندكم الاختيار، بغيتو تخليوها بحال هكا كتخليوها بحال هكا. عندكم مثلا سوريز دابا راه وقت الفاكهه ديال السوريز. اذا عندكم سوريز كتغسلوه تقطعوه طريفات صغار، تخلطوه مع لا كريم اونغلايز من داخل وديروه عاوتاني تزوقوا به من برا، وانسي دو سويت. بغيتو تخليوها هكايا ساك راه من الاختيار ديالكم. المهم غادي يجيكم بنين بزاف. بغيتكم تجربوه وتردوا عليا الخبر. فمن بعد ما درنا الفرomage ودوزناه في مولينكس، درناها في الكيسان ديالها. دابا غادي ندخلوها الثلاجه، غادي نخليوها واحد 2 ديال المكانه ولا 3 سوايع، ونقدموها 2 اما قبل الاكل او بعد، او 2 بعد الاكل من الاحسن. وهكذا كنكونوا الفيديو ديالنا انتهى، وان شاء الله الرحمن الرحيم كنتمنى انكم تزيدوا تدعمونا باللايكات ديالكم وتشجعونا، وكنشكركم بزاف على كل ما كديروه من اجلي باش نزيد من الحسن للاحسن. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.